السلام عليكم. لك القجة قد قجة حنصور فيديو عبارة عن انه راح نعلمكم شلون تشحنون بروبلوكس. طبعا يعني هواي جتني هيك اشياء، طبعا راح ادلعكم لانه فيديو يعني بيوم واحد وبنفس الدقيقة، لا هاك هواية، بس المهم عادي، بس لانه هواي جاي اسحب لان اني مريضة كلش الصراحة حبايبي. يلا نبدأ. المهم اول شي شلون تشحنون؟ اول شي تجيبون بطاقة من المحل اللي راح تشترون منه، هو من محل التليفونات عادة او اي محل يكون يبيع بطاقات شحن. ف please لا تسألوني هواي عن هذي، لاني راح اسوي هاي فيديو لانه كثير اكو هواي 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 شلون تشحنون شلون تشحنين. فهسه هعلمكم. اول شي تطلعون من روبلوكس، تكونون جايبين البطاقة مال الشحن، يا اما تروحون عند سفاري حسب الجوال اللي عندكم، مثلا انا ايفون اروح على سفاري، او كروم اذا كان اندرويد او غير نوعية. فاني طبعا يعني ان ايفون فاروح شو اسمه. ولما تروحون السفاري تكتبون بالبحث roblox.com. طبعا يحمل لأنه النت عندي ضعيف. okay يا حبايبي، جه حمل هسه. فيس هسه راح اقول لكم شو تسوون. راح اول شي بس صبر اطلع من الحساب مالتي. okay راح تجيكم هاي الصفحة بالضبط. okay فانتم شو تسوون؟ ما عليكم من هذا كله، تروحون على log in. okay راح تطلع لكم هاي الصفحة. هنا راح تكتبون اسمكم، وهنا راح تكتبون ال password مالتكم. لازم ال password، لازم اذا ما حافظيها هي خلاص تسوون حساب ثاني وتشحنون. مهم فتكتبون اسم حسابكم RRVBMMATT، مو يعني اسم حسابي، لا اسم حسابكم. فراح هسه اكتب بالمالتي شو اسمه. okay حطيته هسه. يلا okay نرجع نسوي. طبعا يلا okay لما نفوتكم على حسابكم تروحون على هاي العلامة، على علامة الروبوكس. okay تروحون عليها تدوسوها تسوون buy Robux. okay ما عليكم من الاصوات لين صح الاهل بس. okay راح يطلع لكم كل هذا. فراح شو اسمه، انتم مش قد شاحنين بالبطاقة، يعني ايش قد مشترين بالبطاقة. مثلا اشتريتوا 400، اشتريتوا 800، اشتريتوا 1700، اشتريتوا 1000، 2200، ايش قد اشتريتوا انتم تدوسونه. مثلا انتم شحنتوا 800، تريدون شحنتوا 800، هذا هو. يلا بالصبر تدوسون على الرقم اللي كان عندكم، بعدين تسوون هاي مكتوب هنا redeem Roblox، وهنا card مكتوب صبر، مكتوب هنا card، يعني شنو هذا بالكارت اللي عندكم اياه. تدوسون على روبوكس. ايه بعدين انتم شو تسوون؟ راح تطلع لكم هاي الصفحة، تروحون على هاي الأيقونة أو المكان. ايه فشنو تكتبون؟ مثلا تكتبون شو اسمه هذا المكتوب اللي بالبطاقة، وبعدين تدوسون هاي هاي تدوسوها وراح يجيكم. طبعا ما يجيني لأن هذا مو مكتوب بالبطاقة. بس لما تدوسون هذا راح يطلع لكم هذا تحقق، تدوسون على هاي. لازم تتحققوا. مثلا pick the cheese مكتوب، يعني اختار ال cheese. انا راح اختار ال cheese. طبعا ما راح يجيني Robux، يعني ما عندي البطاقة اذا نفسها فيس. يعني تسوون تختارون ال cheese او اي شي يطلع لكم، فراح يجيكم ال Robux بالضبط. بعدين راح شنو يصير هنا عندكم ال Robux. طبعا علق، ف yes، يعني راح يجيكم ال Robux. وهذا هو هذا الشرح كلياته، بس انتم عليكم تشترون البطاقة وها هي تسوون هذني الخطوات وخلص الموضوع. راح تشحنون احلى شحنة ان شاء الله وتفرحون بيومكم كليتها يا رب، امين. وبس، bye حبايبي. لا تنسوا تحطوا like، share، subscribe، تقدرون تعبي لانه انا مريضة وجاي اصور لكم. ف yes، bye، I love you all، bye.